تግራي تجاورو كمان وحستي كونتن شعبي خاطر بلتنين أو تقبل الله زول عدي عديرات أقدموا مس ستالين قبر سلاسي خنسرحنا مس هايلة دبيت كنسرحنا يلوز قلصو أول سعيد نابا كتما عدقرات مسئو بزوح مزرارب نقرات فتئرو 31 سكند زود فيديو لقيقو أجنداون هيو خيدو اللو سلام فتوات تخطاتل تمدلاوات تارجيت ميديا نلومن بقار اتي مس أول سعيد تراخبو إيدني إتجاويت أسترعي أكتيفيست تقراي برهانة قبر قرقس لفعاتي تسفا أماسيو أبعلاو ناي فيسبوك قصو نزهبو ملس زملكتن بزعباتي الركب كلتي سبات زلعالو زلو نتبتاتن بوغن برقيد نحمدو زدتو حاب مقلتس ان بزرزرنا بحاتكم كنا قربنا حابيركم ناتصلحو وصت مالت صحاي داق ما يتبرقني مالت مخانو كمسكرو لكم انه حدرخو ما تكبيره اما اكل تقراي ذكر سماعتات قبرو لكم انه كل غير دراوي ابزل لغايو هاجراو مزمورن سماعتات كان مذكرن نحنت دقيق دوبن ات فيديو برقص ابا تقرايو أبرأس زي عدقرات زبل دمس ردات مكينان تتسمع دما ترت أرخا زيادة الراقود أبتا إنترنت نسعة تتكامنت محبراو ميديا أكتيفيست معالتاوي نخونتات هاقرو تخطاتيلو كاوش تعدي حبريتا الزرقح يوتيوبر زي ركبالا هاقر إرترا حدا خم حموس أول سعيد بحتا وهاب قال أكتيفيست يوتيوبر تغيرو زقصر انكو سبيون تتبهال مجنانا يخونن مباركس إذ خم حدا تراسب زيكونا كم حدا عبيب عال سلطان شعبيا حلف انتبلون وهاب قال منقست إرترا تغيرو زقصر سبيو نابة تقراي مسيو مس برهانة قبر قرقس لفعاتي تسفاون تراخيو زلو እዚ ቪድዮ ድሕሪ ምልቃቁ ብዙሓት ወገናት ዝተፈላለዩ ሓሳብን ርእይቶን ዝሃቡ ኮይኖም ብፍላይ ብወገን ኣባላት ብርጌድ ንሓመዱ ብዙሕ ወጣ ኣልዒሉ ካብ ዝሓሊፉ ከም ንበዓል ሰልጠነ ግርማይ ዝኣምሰሉ ላዕለዎት መሪሕነት ተወዳድባውን መልሲ ሂቦምሉ በዓል እዚኣቶም ኣብ ትግራይ ኣትዮም ክሕተቱ ዝግባእ ብመንግስትን ህዝብን ትግራይ ክትሓዙ ዝግባእ ክሕተት ኣይግባእ ባዕሉ ቀታሊኦም ኣብ ኢዶም መፅዩ ማለት እዩ ሕጂ اسكي حالفنا كنت كفوينا خاطر نسو زبالومو خاطر نسو بوليتيكا ارزين تاع مسلكم انا تجيغر من نغير انتلو تم غلغل اكتيفيست انصار برغيد محمدو انصار تقالستي انصار وفي انصار تفتاو خزارو بزفتنو جوب صيكا زحلف ايكون ان احنا نمنا نري نت تراينا نري امود اتادما سلطنه غرماي بزعباتي ناب تግራይ ዝገበሮ መገሻ ዝምልከትን ኣብ ሕዚ ኮይኑ ከሓስቦ ዝነበሮ ጥርጣረታትን ብከም ዝመልክዑ መብርሂ ይብሉ ትግራይ أتي جونسايد فلسطين وزبال وطن فلسطينتي كملة هم لحد إني نعوز قبل غيرهم وقرهنا هذه الكار وقع سلام وتخايزوا أنا تقرأ مسكركو ساعات يرترى أنت لو بشوف تتقبل اللقاء نعود تفكوا تتقبل اللقاء تقرأ يزبل إيه شعبيا قوي هذا الله ما يتفلتنا خمالة دي شعبيا قوي زيادة نابت مسارتنا قرنا زلعلنا يونت ونملاس برهانة قبر قرقس أماسيو بزعبات بوزوح نقر استبهالولو قندما 31 سكند ترحزو وساده فيديو زملكات بسلسة مسمار زسعب مقلץ ايولو دحر حزي حزب تقراي تقرني زراي زيبولو سنكول حزبي ايك خونن زبل حساب دما اقميتو اللو حاليفو ابزا حساب استقمتو قالات بحد حتنتين كان مرعايزة اكل حزب تقراي تقرني مالت كلتيو تقرنيا تزارابي بوغن سمينن دوبن زركب حزبي نمبال استقملو قال نسلم خانو بوزح زشامي كخونن اتزشام قالقن اتزراي زيبولو سنكول حزبي ايك خونن زبل حرقيو مجمرا من يخزري قصيلو دما كابيناي حدغان صلاانيو كلتيو حزبታት بحبار كيتسكونه انصار زرايات خلعال زبل سنموغوتاو حساب نختقمط يقددك نزي ጉዳይ ንግዚኦ ወንዚፍና ግን ናብ ኣወል ስዒድ ንመለስ انا بس دق تግራይ ውጽእ እብሉለው ወይዘሮ መድህን መቸም ንገሊኦም ቋት ፍሕንጭሮም ቁሩቢን ዝተርፋ እዚ ድማ ረአይዎ ኣብ ዓለምና ከም ዘለዎ ዓበይቲ
ፖለቲከኛታት ተሓደሰብ أربعة عبيت بوليتيكينياتات اللويلة أنا زامن أو علم أربعة عبيت بوليتيكينياتات اللويلة زامن أنا كاوم تحدى إزياست من الشمس المسا እቲ ኣብ ተቐድስ ስፍራ ኣኽሱም ኮይኑ ኣብ እዋን ጨፍጨፍ ጆኖሳይድ ትግራይ ንዕቐትን ትዕቢትን ርእዩ ነቲ ጆኖሳይድ ደጊፉ ልሳን ሻዕብያ ኮይኑ ጠጠው ዝበለ ኣወል ስዒድ እቲ ብቃንዛ ተጋሩ ዘባጭወ ኣወል ስዒድ ኢድ ብርሃነ ገብረ ገርግስ ጨቢጡ ኣብ ሓደ ጠረጴዛ ተቐሚጡ ዕላል ምስ ብርሃነ ገብረ ገርግስ እትብል መደብ ኣብ ቀረባ እዋን ከም ዝርግሕ ገሊጹ ሓሊፉሎ እታ መደብ ብዛዕባ እንታይ ትኸውን ኣብ ውሽጣ እንታይ ነገር ከይህልዋ ዝርዝር ነጥብታታን ቀጻል ኣንፈታንከ ናበይ ገጽ ይኸውን ዝብል ኣብ ሕዚ ኮይና እዚ ንትንካብ ምባል ተቆጢብና ግን ኣቐዲሙ ምስ ስታሊን ገብረስላሴ ክንሰርሕ ኢና ምስ ሃይለ ደደቢት እውን ክንሰርሕ ኢና ዝብሉ ሓሳብ ግን ብልፍዓተይ ተስፋ ብርሃነ ገብረ ገርግስ ኣሃዱ ኢሉን ስለምጅማሩ በታ ሓጻር ቪድዮ ኣርእዩና ሓሊፉሎ حدث زينا خنقركم مس ستالين قبر سلاسة كنسرحينا ورنا اسمنا عدمو مدوالن ستالين نتقرأ بتقما سقابلهم زمكة نفع غازيتنياي زلنا في اللي زخونه يخون بعلو على تقراي هاي لدى بيتون اتقل استقاننا بالعلي ارتراز اللو مرداتها قديفكا ابلع لها قرز اللو متكل زنسلا يكونن انا نجيركم متكل يد النغي عدقنا ما خلو تقرأ عدقهم ما خلو صحيح الكل تقرأ ليلى مساقة فرعتي زمراي على تنتعب سنوات